مرحبا، كيفكم؟ بتمنى تكونوا بخير. أهلا وسهلا فيكم بدرس جديد من سلسلة أهم الجمل الفرنسية على قناة سلينجو. درسنا اليوم رح ناخد أهم الجمل الفرنسية المستخدمة بالبنك. أول شي رح ناخد المصطلحات المهمة وتعريفها ومعناها مظبوط، وبعدين رح نركب جمل على الكلمات والمصطلحات يلي رح ناخدهم. بتوقع الدرس يكون كتير مهم لأنه فيه كلمات اصطلاحية فينا نقول كتير مهمة، فرح نبتدي بالدرس مع بعض. un compte bancaire اللي هي حساب مصرفي أو حساب بنكي. له عدة أنواع. النوع الأول اللي هو الكونت افو أو كونت كورونت. كونت افو أو كونت كورونت اللي هو حساب جاري. الحساب الجاري هو الحساب اللي بنصرف منه على طول، بيكون معنا مثلا بطاقة مصرفية أو بطاقة ائتمانية وبنقدر نصرف منه دغري. كونت d'épargne كونت d'épargne اللي هو حساب توفير أو حساب ادخار. عادة فينا بنعمل بقلب حساب البنك تبعنا مثل جزء صغير، هاد فينا نحط فيه المصاري اللي بدنا نصمدهم، وممكن أحيانا يكون عليهم فائدة. كونت à terme اللي هو حساب توفير محدد المدة. يعني مثلا بيكون عندي أنا 500 يورو، بعرف إنه أنا ما بدي أصرفهم من هون للسنة فرضا، فبحطهم بكونت à terme لمدة سنة، إنه أنا ما بدي دقهم أبدا، وعلى أساسها بيكون عندي سعر فائدة أعلى من الكونت d'épargne، لأنه بس أنا لازم الكونت d'épargne فيني أصرف منه إيمت ما بدي، أما الكونت à terme ما فيني أصرف منه. إذا بقرر إنه لمدة سنة فأنا للسنة ما بدي أخذ من المصاري ولا شي. ان كونت جوان اللي هو حساب مشترك. ممكن يكون في مثلا زوجين بيفتحوا حساب واحد بدل ما يفتحوا حسابين. ان كونت سور ليفري اللي هو حساب ادخار كمان بتنظمه الحكومة، ما بيكون عليه ضريبة. يعني المبلغ اللي بيجيني على سعر الفائدة ما بيكون عليه ضريبة، بس له حد أقصى ما بنتجاوزه. ممكن مثلا يكون 5000 يورو أعتقد أو 10000 يورو حسب المبلغ، كل بنك بيختلف، بس إنه مثلا عليه أكتر من هيك مبلغ ما فيني أحطه بالليفري بحساب التوفير أو حساب الادخار، وعلى أساسها بيكون معفى من الضرائب. يعني له حد بمعنى إنه له حد أدنى معفى من الضرائب. واختصارا بنقول له إنه أحيانا ليفري أن اللي هو بيكون حساب الادخار أو حساب التوفير. une carte bancaire اللي هو السي في، بطاقة الائتمان أو البطاقة المصرفية. distributeur automatique أو ATM اللي هو الصراف الآلي اللي نحن نقدر نسحب منه مصاري. les frais bancaires رسوم البنك. ouvrir un compte bancaire فتح حساب مصرفي. clôture du compte bancaire إغلاق الحساب المصرفي اللي هي عكسها. relevé d'identité bancaire أو RIB اللي هي تفاصيل الحساب البنكي اللي بشرحكم عليها بالتفصيل. prélèvement اللي هي الخصم المباشر. يعني أنا مثلا بيطلع من حسابي مبلغ مباشر لحساب تاني اسمه prélèvement. أغلب الأوقات نحن ندفع فواتير الغاز، التليفون والكهرباء عن طريق البريليفمون بانكير اللي هي خصم مباشر، مبلغ محدد كل شهر بيتم خصمه بدون ما أنا أعمل أي موافقة، أوتوماتيكي. فيغمون تحويل. وقت حدا بده يحول لي مصاري أو بده يحط مصاري بحسابي اسمها الفيغمون. البريليفمون المصاري طالعة من حسابي، الفيغمون المصاري جاي لحسابي. titulaire du compte اللي هو صاحب الحساب اللي بيكون اسمه محطوط على الكارت بانكير. titulaire du compte. هلا هاي شكل الريب، واحيانا حدا بيطلب مننا ريب، هي هذا شكلها. الريليفي ديدونتيتي بانكير بيكون في عدة أرقام وعدة
شغلات. أول شي هي الكود دي لاجونس يلي نحنا بيكون عنا الحساب تبعه يلي هي هذا بيكون الجيشي، رقم الحساب نيميرو دو كونت، كلي ريب مفتاح الريب، و بيكون فيها الإيبان نيميرو دو كونت بانكير انترناسيونال اللي هو هاد بيكون مثل الرقم التعريفي للبنك تبعنا، وبيكون بدايته له دايما أحرف. إذا كنا بفرنسا بيكون اف ار، إذا كنا بغير دولة مثلا إيطاليا بيكون اي تي. والبيك اللي هو كود يونيفرسال ديدنتيفيكاسيون دي بنك اللي هو بيكون حسب كل بنك كمان، هذا بتكون أحرف وأرقام بالأخير. وطبعا حامل الحساب بيكون له أو صاحب الحساب بيكون اسمه، عنوانه، والأجنس اللي نحنا فاتحين حسابنا فيها عنوانه للأجنس. كل بنك له عدة فروع بعدة مدن، فإنه الأجنس هي المكتب الصغير اللي نحنا بنروح عليه وقت نفتح الحساب، بيكون عنوانه إلها مو عنوان المكتب الرئيسي للبنك. Un justificatif de domicile. Un justificatif de domicile اللي هي إثبات مكان الإقامة أو مكان السكن. كتير بيطلبوها مننا. الجوستيفيكاتيف دو دوميسيل ممكن تكون فاكتور ديلكتريسيتي اللي هي فاتورة الكهرباء، فاكتور ديلكتريسيتي، كيتونس دو لويي، وقت ندفع نحنا إيجار البيت كل شهر، فصاحب البيت بيعطينا شيء اسمه كيتونس دو لويي، هو وصل دفع الإيجار إنه نحنا دفعنا الإيجار. avis d'imposition sur le revenu، avis d'imposition sur le revenu اللي هو إشعار ضريبة الدخل، هذا بيوصلنا مرة بالسنة. قبل النظام القديم كان نروح نحنا بنعمل ديكلاراسيون ديمبو يعني تصريح للضريبة، وبعد شي شهرين أو 3 بيوصلنا الأفي ديمبوزيسيون عن السنة اللي صرحنا عنها. هلا بما إنه صار أوتوماتيكي يعني التصريح ضريبة الدخل ما عاد فيه، صار الموضوع أوتوماتيكي، فالأفي ديمبوزيسيون سور لو ريفينيو بيوصلنا كل سنة مرة لحاله أوتوماتيكي، إشعار ضريبة الدخل. وهيك بنكون خلصنا أهم المصطلحات والكلمات اللي ممكن نستخدمها أو ممكن تنحكى معنا وقت نفتح حساب بنك أو نروح على البنك. هلا رح نبتدي مع أهم الجمل اللي نطبق عليها اللي أخذناهم من الكلمات والمصطلحات. Je voudrais ouvrir un compte bancaire. Je voudrais ouvrir un compte bancaire. أرغب في فتح حساب مصرفي. أو العكس je voudrais clôturer mon compte bancaire. Je voudrais clôturer mon compte bancaire. أرغب في إغلاق حسابي المصرفي. Quels sont les frais et charges que je dois payer pour ce compte? Quels sont les frais et charges que je dois payer pour ce compte? ما هي الرسوم والمصاريف التي يجب علي دفعها لهذا الحساب؟ لازم نسأل كتير منيح ونعرف انه كل حساب عنده رسوم ومصاريف، فبسأل الشخص اللي عم يفتح لي حسابي بالبنك شو هن المصاريف والرسوم اللي لازم ادفعها. Combien dois-je déposer pour ouvrir un compte? Combien dois-je déposer pour ouvrir un compte? كم يجب علي الإيداع لفتح حساب؟ إيداع نقود يعني déposer. Quel est le montant minimum pour ouvrir un compte bancaire? Quel est le montant minimum pour ouvrir un compte bancaire? ما هو الحد الأدنى لفتح حساب مصرفي؟ Peut on ouvrir un compte bancaire sans dépôt d'argent? Peut on ouvrir un compte bancaire sans dépôt d'argent؟ هل يمكنني فتح حساب مصرفي بدون إيداع نقود يعني بدون ما أحط أي مبلغ؟ Quels sont les documents que je dois fournir pour ouvrir un compte bancaire? Quels sont les documents que je dois fournir pour ouvrir un compte bancaire؟ ما هي المستندات التي أحتاج إلى تقديمها
أو إلى تأمينها لفتح حساب مصرفي. فونير هي تجي بمعنى تأمين، بس هون إنه أفضل هي تقديم المعنى، يعني ما عم ترجم ترجمة حرفية. ما هي المستندات التي أحتاج إلى تقديمها لفتح حساب مصرفي؟ Quel papier faut-il pour ouvrir un compte courant? Quel papier faut-il pour ouvrir un compte courant؟ ما المستندات التي أحتاجها لفتح حساب جاري؟ Combien de temps faut-il pour recevoir mon carte bancaire? Combien de temps faut-il pour recevoir mon carte bancaire؟ كم من الوقت يستغرق استلام بطاقة الائتمان الخاصة بي أو هي بطاقة البنك؟ Combien de temps je dois attendre pour recevoir mon chéquier? Combien de temps je dois attendre pour recevoir mon chéquier؟ كم من الوقت يجب علي الانتظار لاستلام دفتر الشيكات الخاص بي؟ وهيك بيكون خلص درسنا أهم الجمل الفرنسية المستخدمة بالبنك. بحب أتشكركم على المتابعة. إذا كان عندكم أي سؤال استفسار أو اقتراح ما تنسوا تحطوه بالتعليقات لحتى جاوبكم عليه. كل الجمل اللي أخذناها اليوم والمصطلحات رح تلاقوها بجدول خاص فيها على قناة سيلينجو. رح أحطلكم الرابط بصندوق الوصف مشان تدرسوا الكلمات وتضيفوهن لجداولكم. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك، سبسكرايب للقناة، تفعلوا زر الجرس، وتعملوا شير للفيديو مع رفقاتكم لحتى يستفيدوا هن كمان. بشوفكم في فيديوهات قادمة. إلى اللقاء.